السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. وراه غادي نبدا معكم الفيديو. اليوم راه صبحت معصبة شي عصا ما نقولش لكم عليه. بعد مع صلاة الفجر تهرسوا ليا النضاضر ويلا باقا دايرة، باقي ما كملوش تاع عام، وراكم مشاخر فيكم المرض ديال العينين والوقت يا دايرة. الله يصاوب من عدو يا ربي، ولا لا يخطيكم عليا خلاص فضلا وليس امرا. وهذا الشيء اللي كاين. وهنا كني غنبدا معكم الفيديو. تعصبت البارح من ورا صلاة الفجر ما نقولش لكم، الحمد لله والشكر لله. غادي نبدا معكم الفيديو. راه باقا عندي الروينه، عجنت غير شوية البغرير راه حطيتها هو فينا هو، وغادي نبدا نغسل في الماء. انتم كتشوفوا الروينه باقا عندي شوية الفلفله تشواط، باقا باش ندير شوية البيتزا من هاد اخر رمضان. ايوا غادي نبدا معكم الفيديو. هاد الشيء اللي كاين، هانتوما شوفوا الروينه، شوف الروينه عندي بزاف. انا قلت الله اكبر. خليكم مع الفيديو كيسالي الاذان ورجع معاكم. وهنا رجعت معاكم. غادي نعجن واحد شوية البيتزا. عندي واحد نص كاس الحليب، بارك على نص كاس. عندي شوية ديال زيت العود، زيت العود مبقاش عندي بزاف. عندي شوية الزعتر، بسم الله على بركة الله. الزعتر جابوه ليا من مراكش. جمعت الروينه وقلت انا نكمل معاكم الفيديو. نقيها ونقادها. البيتزا عندي ليها سده تاع الدجاج، عندي ليها نزيد شوية باش تجي بنينه وزوينه ريحته كتحجب. ديرها الفلفله، عندي لها la sauce ديال المطيشه، ندير واحد القريصه ديال الملح. غادي نعجنها ونخليها تسالح ونمشي نصاوب لها la sauce ديالها. نص كاس قطاره ديال الزيت البلدية، واخا ما بقاش عندي بزاف شوية، المهم اللي عندي غنقضي به. شوية ديال الحليب. خليكم مع الفيديو كنعجنها. ايوا صافي رجعت معاكم. انا عجنتها، حيدتكم انا عجنتها بس شوية. علاش غادي ندير؟ غادي نغطيها بالسلوفان وغنخليها تتسارع على ما نطيب لها الحشوه ديالها ونرجع لكم. هنا غنخليكم مع الفيديو على ما نصليو. كدير ورجعت معاكم البغرير. انا غنكمل فيه، ها هو فينا هو. بسم الله على بركة الله. الحشوه ديال البيتزا راه كنصاوب فيها. ندير فيها واحد المعلقة ديال هذا. نخليكم مع الفيديو. رجعت معاكم. البغرير ديالي ها هو طيبته، هانتوما كتشوفوه تبارك الله كيشهي. ايوا صافي البيتزا ها هي قرصتها. غنبدا لها في الحشوه ديالها. غادي ندير لها الفرشيط ونبدا نقط فيها. عندي لها الزيتون كحل وابيض، عندي لها الفروماج، عندي لها واحد الفلفله مشوية، عندي لها la sauce ديال المطيشه، عندي ليها حشوه ديال البصله والصدر ديال الدجاج. نبداو على بركة الله. بسم الله. نجيب شي معلقه نعمرها. البغريره باقا ليا اللي غادي نحيدها. غير نكمل. غادي نزيد هاد الشيء ها هو. خليكم على الفيديو على ما نكمل ونرجع. لو هذه هي البيتزا ديالي، ها انتم كتشوفوها هي خلاص. فضلا وليس امرا. غادي ندخلها للفران، وملي غنطيبها غادي نخرجها غنشاركها معاكم. يلا بقاو مع الفيديو حتى النهاية. البيتزا في الفران، انا كنصوب العصير. البيتزا هي مقرب لكم الكاميرا هي كطيب. انا كنصوب العصير وراد العشاء. ايوا الوقت راه قرب، دعوا معايا الله يعويننا ويعوينكم الله. شفتوا غير البيتزا راه كطيب، ها هي كطيب ياك شفتوها. ايوا هادشي اللي كاين. اي حاجة كنبغيو نشاركوها معاكم، الله يشركنا ويشرككم يا ربي الجنة. راني انا اللي كنصور، نخليكم مع الفيديو. ايوا رجعنا معاكم، غنعمروها تاني بردة توعى فيها هما واحد كيلو واحد نصوص. غادي نديرهم منعنعين. هادشي اللي كاين، نعناع ها هو. نقي نعناعات، كنت نعناع اليوم مجبوط ما خرجت في المارشي. غندير هكا يدي فادة. غندير فيها لاله شوية ديال العدس الصحراوي. باش تطلع النغمة هي النيل. صوبت شوية اللحم الرفرة غدا غادي نديرو خيزو بالبانه وندير خيزو البيتزا راها كطيب. ايوا هادشي اللي كاين الحاجة ديالي انا شاركتو معاكم. الماء راه كيطيب، الكوكوط راه دايرة طيب. ايوا هادشي اللي كاين المتبعين ديالي. البنات هاني عمرت فريري العرس الصحراوي. شوفوا تبارك الله طالب من جده، الحريره هي كتسخن، البيتزا كطيب. ايوا الطير ديالي هو هذا، شفتو معاكم. الله يشركنا ويشرككم يا ربي الجنة، والله لا يخطيكم عليا وابوناو معايا ومنتوماش تطلعوا على القنوات الكبار وحنا تحضروا علينا. حنا كنطلبوكم وكنترجوكم. يلا ها نتوما مع الفيديو غادي نكمل الطوري واللي كاين هاني شركتو معاكم. الله يشركنا ويشرككم يا ربي الجنة، والله لا يخطيكم عليا. خلاص فضلا وليس امرا. الزبدة والعسل ها هو كيذوب باش غندهن البغرير. ايوا هادشي اللي كاين البنات، خليكم مع الفيديو. بنات البيتزا ديالي اللي خرجتها هي طابت، شفتوها هذه هي البيتزا اللي طيبت. هنا غنقربها وغنشركها معاكم. بنات، البيتزا هي وجدتها اللي درتها في تبصيل التقديم، غادي نقدمها. العسل ها هو وجدته، وجدت الحريره، وجدت الفطير ديالي شاركته معاكم، الله يشاركنا ويشارككم يا ربي للجنه. يلا بقاو مع الفيديو. البغرير والعسل تا هو غادي نديه، ها هو غادي نديه الميده. يلا هانتوما معاه فطرنا. يا ربي تقبل منا منكم الصيام والقيام، والله خطيكم علينا. خلاص فضلا وليس امرا. جمعت الماعن، كل حاجة غادي نردها لبلاصتها. طيب ما بغاش الله، الله يقبل صيامنا وصيامكم عند الله، ويقبل القيام والصيام، والله لا يخطيكم عليا. وهذه هي النهاية ديال الفيديو.